عسلامة، كالعادة هبط فيديو جديدة اليوم على اليوتيوب. ما تنساش تعمل لايك وتفعل الجرس باش يهبطلك جديد كل يوم. السلام عليكم. وعليكم السلام. هيا قضية. هيا دنا شوية دنا. هيا اقعد فيه شوية. اقعد فيه شوية دير برشا. اش قلت لي اقعد شنو؟ اقعد فيه شوية. نقعد في البنك شوية؟ في البنك شوية نقعد؟ مانيش فاهم، قلت لي اقعد فيه شوية تحكي على البنك. اقعد فيه شوية ولا بابا كيف انت غش؟ هذه جديدة لا. تحكي على البنك نقعد فيه شوية؟ تري البنك محلاه. يعطيك العافية تزور. سبيتني انت توا؟ كيفاه نسبك؟ ياك سبيتني. اش قلت لي انت توا؟ انت اش قلت لي توا؟ تزيدك ولا؟ اي voilà غشيتني يعني. من غش فليس منا. لا. اهلا وسهلا، مرحبا. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا حاج انت من بلاصة من هونيا؟ انا؟ اي. لا نذكر في المناسير. خاطرنا ضايع. ضايع. اي ضايع حشي نفركس على دار توا عندي 10 سنين. شكون دار شكون؟ واحد خويا عطاني امانه 10 ملايين، قال لي اعطيهم لواحد اسمه علي الحربي. انا هو علي الحربي. انا هو علي الحربي. عطاني راجل 10 ملايين قال لي مدهم له امانه، توا نفركس فيها الدار ما لقيتهاش، قال لي في باب سعدون يسكن. انا هو علي الحربي. مرتك اسمها نجاة؟ نجاة مرتي. امك اسمها حبيبه؟ امي اسمها حبيبه. ولدك اسمه محمد؟ محمد ولدي. به. شكون قال لي انت علي الحربي؟ انا علي الحربي. اعطيني ما يثبت، باش نعطيك 10 ملايين، اعطيني ما يثبت. اولادي كل اولادي محمد نزاهة، كل اولادي. اي انت تعطيني ما يثبت لي انت الحربي، عندك بطاقة تعريف وريني انت. اي انسان يقول لي علي الحربي ونعطيه 10 ملايين، مشيش يتغشني وتحايل عليا. كيف نغشك بسبب نغشك كما ترى يا ربي يا ربي يا ربي. يا خويا اعطيني ما يثبت، بطاقة تعريف ولا مضمون ولا شهادة اللي انت هو علي الحربي. يا مروه. شكوني مروه هذه؟ بنتي. توا ذكرها كل شيء. انت في ال marché توا ولا في الدار؟ اي بنتي. انت وين توا؟ توا انا في ال marché. اي بنتك في الدار يعني ماهيش تسمع فيك. تير عليك هات يا مروه زبي. يا مروه. يعني انت في الدار ماكش في ال marché. والله زبي انا عندي نكتب. تبدي امك بليت هكا انا عندي نوديك. دخل طول. يا مروه يا مروه. ماهيش هوني ماهيش هوني ماهيش هوني يا حاج. ماهيش هوني. ايا ميلا خليفة يا ربي 10 ملايين مشاو زيزي. اي خلينا نقصد ربي. سيدك كبر خبر بلا نسبي عليك يا حاج. انا كنت نمدهم لك اما انت ما عطيتنيش بطاقة تعريفك. باش خسرني باش حط بطاقة تعريف حاضر. شكون شو اسمي انا؟ هو واحد قال لك نعرف اسمك. شو اسمه؟ شو اسمه؟ صالح العياري. يا العياري عندي نوديك. يا العياري عندي لمك. يا العياري عندي لمك. هو قال مش انا، هو علي الحربي انا. هو ما واحد اخر يعرفك. قال شو اسمه هذا؟ عماد المنياوي. يا عينيك انا ايا طلعت متحيل انت. ايه اعطيني فلوس ولا زبي. يا ودي وين بطاقة تعريفك؟ هذيك كم كان انا عطيني ودي. بطاقة تعريف. انا نعطيك بطاقة تعريف. هي انا قاعد بحذاك، انا قاعد بحذاك، ما غير ما تخنقني، ما غير ما تخنقني، ما تهلكش المريول، المريول يسوى 10 ملايين المريول. دينار. دينار. يا سكاش ولا صربك يا عمايك. دينار من الفريب هذا والله. اسمع باهي الفريب. انت اعطيني ما يثبت لي انت علي الحربي، بطاقة تعريف مضمون، جيب شخص يقول لي انا عندي والديك دين امك. بدي امك منين؟ دين امك. دين امك. ما عندي والديك. ما عندي دين امك. باهي باهي باهي، انت علاش تضرب فيا تو؟ عشان الفلوس. علي الحربي هذا. علي الحربي. باهي باهي، تنفس شوية، وسع بالك. هذا كل على فلوس تضرب فيا بالكف. وانا زبي انا كل علي. لحظة لحظة، ثم واحد من قبل جاي من بعيد قال لك حاجتي بيك في موضوع. تفضل اخويا، اش حاجتك؟ انت زاد اسمك علي الحربي؟ ها اسمه علي الحربي هذا زاد. يا عينيك انا علي الحربي. ها هو هذا قال اسمه علي الحربي. عندك والديك دين امك. دين امك انا. انا علي الحربي. باهي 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 باهي. سيب المليون يا حاج. انا علي الحربي باهي. باهي يا سي علي، يا سي علي، سيب المليون. اعطيني لازم البوس يا زبي، لازم البوس. باش نعطيك فلوس لازم نبوسك. ساهل هو هات البوس. هاي اياه، هات نبوس. اياه باش نجم نعطيك فلوس عاد. تنزل البوس عاد. هات اعطيني. باش نعطيك؟ فلوس. اش تعمل بيهم؟ وانا زبي نعطينا. اش تعمل بيهم الفلوس؟ فلوس حاشاك وسخ الدنيا. فلوس. اعطيني. الفلوس وسخ الدنيا. الفلوس ما عندي والديك ديال امك. ما تكدمنيش. اي يكذب قلب ربي يكذب. اعطيني فلوس ما عندي والديك. يا عندي امك. تضربني يا حاج. ايه اعطيني فلوس. باهي باهي باش نعطيك. هاي بلي اعطيوه هالدينار هذايا. عندي والديك ديال امك. شبيه؟ اعطيني فلوس. باش نعطيك. هاي هاو دينار. 3 دينار كبير دينار هذا. باهي 500. 500 نقصت عندي والديك. شلق بها. عندي امك. يا حاج تحرق بيا، راك تخبش فيا. نقصد دين امك هذا. بعرف شو اسمه مثلك. اصلا انتم تحبوا فيديو هكا ولا انا كنت رايحة ولا طرقتي مسخ. باهي علي علي سيبني لحظة، سيبني علي بحذاك، مانيش هارب، مانيش هارب. علي بحذاك مانيش هارب. ليش تسيبني؟ باهي لحظة سيبني، خليني نستوي روحي، سيبني. انا عندي والديك دين امك. انا عندي امك. اوي وين كان زبدي انت. انا عندي امك. ايه وين كان زبدي انت. عندي ما تمنكش عليك انا يا حاج. اعطيني دينار. لازمك كبير دينار. انا عندي امك. باهي 2000. باهي 10000. باهي 20. تعطيني فلوس. نعطيك 2000. 2000 تعطيني امك. قداش تحب؟ قداش تحب؟ قل لي قداش تحب فلوس نعطيك؟ قداش؟ تعطيني الكل. انا الكل كل؟ ايه عندي 100 مليون نعطيهم لك؟ لا مش 100 مليون. قداش نعطيك؟ اعطيني 30. 30 مليون؟ لا 30,000. قلبه طيب بصراحة برشا عليا 30,000. أنا مش حاح وكموشة، أنا واحد قرناط. ايه 30 وديك. دين امك انا. هو تو نسي الموضوع اللي هو ربح فلوس راه. دين امك. انت علاش نعطيك فلوس؟ شكونك انت عندك فلوس؟ انت شكون باش عندك فلوس؟ تعرفني؟ عربي العربي. وانا شكون؟ انت محمد انت. هذا سنايك مان. لحظة، مانيش هارب، سيبني مليون. امك انا. يا حاج سيبني مليون، لحظة لحظة. لا لا لا. يا ولدي بدينار من الفريب المليون، نحي المليون. جديد خذيته يا بابا. هذاك المليون بدينار. علاش؟ ليش الخسارة؟ ليش بدينار؟ علاش؟ وين تسكن انت؟ انا بطاقة تعريف. حلوة هذه. امك كنت ربي. بطاقة تعريف. علاش بطاقة تعريف؟ شرطة معاك. شرطة؟ يا تكعز ولا نسلمك. يا خالق نقصد ربي اصلا. لا لا عليك. باهي لحظة، باهي لحظة لحظة. هاي الفلوس. باهي لحظة لحظة. أو عندي حل. باش نقول لك الحقيقة. أنا نفدلك معاك من قبيلة، وأنا اسمي ولد، وأنا ولدك محمد، لا ثم فلوس ولا تعوس، نفدلك معاك. قلقت، قلت خلينا نضيع الوقت مع بابا. قلقت. صحيح فهمت توا؟ هاي يقصد ربي هاي. يا عينيك ما دين امك. مش كلاتي دين امك. علاش؟ هاي نقصد ربي. ها؟ عاصمة رزق الحيط. على شكون؟ على واحد كذا. اوه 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 ضربوني بقرامة. درشكوني قرمة من فوق. يميمتي ضربوني بياجورة. ياجورة في راسي. قلاية، ضربوني بقلاية يا حاج. الدار هذه مسكونة، ترمي في الياجور من فوق. شيخ يضحكني كي شي يضحك كي اللي. هيا خلينا نقصد ربي هاي. خليك. علاش؟ اتعبتني. لحظة لحظة. شو الفازة هذه؟ شو الفازة هذه؟ سلسلة. نك كمك انا. انا نك كمك انا. وين نبوسك؟ سيدني يزيد البوس. زين. لا دين امك. يا حاج سامحني. هات هاتيني. هاي نمشي نجيب الفلوس ونرجع. هات هاتيني. نمشي نجيب الفلوس ونرجع. كلمة رجال. السلسلة الزبي. لا هكا توينا نعملها. علاش انت فايخ ماكش دخفة. انت فايخ ماكش دخفة، ما نعملش معاك. هاي نقصد ربي نجيب لك فلوس ونرجع. كلمة. كلمة رجال. نحب نقول لك كلمة قبل ما نمشي. سيبني عاد. اوف ملحت غف. يا حاج. يا بابا يا بابا يا حاج، شبيك تضرب فيا توا؟ تضرب فيك بس كلاش الخطر. طلعش قلت لك انا. قلت لك نجيب الفلوس ونجي. اي ما نجيب الفلوس. هاي اوف من لحية تغف. امسك كمك عاد ليه؟ يا حبيبي قدمني. هاي يا بابا مليون. ليه المليون يا بابا؟ كمك يا بابا. بجاه ربي سيبني ولدك محمد، ما تهلكش المليون. هلكوا فتقوا من بعض ولا؟ منيح انا سيبتك. دينار يا بابا. باي باي.